عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة وصفحة دروس. معكم الأستاذ الشيخ ملعني ولي عبد القادر. اليوم إن شاء الله تعالى نواصلوا في لا شيمي دي سوليسيون. اليوم إن شاء الله تعالى نشوفوا لا نوسيون جديدة ينقال لا كونستانت داسيديتي. دونك اون فا فوار لو كور انصامبل. دونك بآخر حصة عدلناها من لا شيمي دي سوليسيون، وقفنا عند ان اكزرسيس عدلنا فيه اون سوليسيون دو لامونياك دي سوليسيون ديفيرون دو لامونياك، وحسبنا ان رابور في الماتيا وجبرنا عنه ما يتغير. ذاك لو رابور هو لا كونستانت داسيديتي دي كوبل اللي كان ميزان جو في ذاك الاكزرسيس. كوفيرا توري على سيت اكزرسيس هو اللي يعطيكم دفعه للامام اللي نعدلوا اليوم اياها. دونك تمهيد له. دونك نحن on va définir la constante d'acidité égale à définition pour tout couple acide base. هذه la forme acide وهذه la forme basique. On a l'équilibre d'ionisation تعرفوا عنه. l'acide زائد الماء يعطي la base conjuguée زائد H3O+. Donc هذا cette équation est caractérisée par un équilibre. Donc c'est une constante d'équilibre Ka تساوي H. مثل شفنا la constante d'équilibre أنا تكتبوا concentration هذا à la puissance au coefficient stoichiométrique اللي هو 1 مضروبة في la concentration de à la puissance au coefficient stoichiométrique اللي هو نتيجة واحد قسم على la concentration de A restant اللي هو l'acide restant à la puissance 1. وبالنسبة للماء قلنا عن son activité chimique عنها تساوي 1 دونك اللي يعود بنتيجة فوا 1. دونك هذا هو la constante d'équilibre de la décomposition de l'acide في الماء. دونك غير بالنسبة للأسيد la décomposition de l'acide نقول لا كونستانت داسيديتي. هذا هو تعريف لا كونستانت داسيديتي. ونديفينيسيون مالي نعرفوا كا موين لو بدا كا ينقالوا بي كا. دونك هذا دي ديفينيسيون تري سامبل. maintenant نقولوا مثلا ليكزامبل دو لاسيد ايثانويك لو كوبل اسيد ايثانويك و سا باز كونجيغي اللي هو ليون ايثانول اللي شفناه في لي سيانس باسي. دونك قالنا عن كا دو لاسيد ايثانويك هذا لو كوبل با عندها تقال 1,8 puissance moins 5 وصون بي كا تقال 4,75. هذا طبعا 25 تقال اللي لا كونستانت ديكيليبر اللي قلنا عنها في الكا دين رياكسيون عنه لو بارامتر اسونسيال اللي تغير به هو لا تمبيراتور. اوكي دونك اون فا فير اون فيريفيكاسيون اكسبيريمونتال كان كاع حق ولا ما حق. دونك عندنا اون سوليسيون داسيد ايثانويك دو كونسانتراسيون سي ا تقال 10 puissance moins 2 مول لتر moins 1. نحسب سون بي اتش في لابوراتوار بان يوتيليزون بي اتش متر جبرها عنها تقال جبرها عنه تقال 3.4 هذا توجور 25 ديجري. دونك هي ليكواسيون دو ديسوسياسيون دو لاسيد ايثانويك عن لو يعطينا لاسيد ليون ايثانول زائد ليون هيدرونيوم H3O+. دونك معرفة البي اتش تسمح لنا نعرفوا كونسانتراسيون دو H3O+ هي تقال 10 puissance moins بي اتش. عندنا ابليكاسيون نيميريك جبرتها كانت ابري تقال 4 10 puissance moins 4 مول لتر moins 1. ميم شوز نحسبوا لا كونسانتراسيون دو OH- اللي هي تقال 10 puissance بي اتش moins برودوي يونيك دو لو اللي هو 14 à 25 ديجري. دونك نحسبوا جبر 2.5 puissance moins 11 مول لتر moins 1. دونك OH- هنا il est ultra minoritaire ضعيف حتى. دونك نقيسوا الالكترونيتراليتي سون دي شارج بوزيتيف تساوي مولي لا شارج نيجاتيف كونسانتراسيون. دونك هنا تياها اللي تجيني H3O+ لي سبيس شيميك بريزون dans la solution H3O+ يساوي لي نيجاتيف سي H3O+ بلس OH- OH- يعني اللي جاي عن H3O+ اللي هو OH-. دونك اللي هو معناها ان ليون ايثانول سون كونسانتراسيون اللي هي 4 بويسانس موين 4 مول لتر موين 1. مثلا جو باس على كونسيرفاسيون دو لا ماتير اللي شفنا ريستان الباقي يساوي انيسيال اللي كان عندنا ناقص H ديسباري. ايوا انيسيال اللي هو اش لاسيد سي ا. اوكي لاسيد ايثانويك اللي عندنا ديسباري شنو ديسباري من هذا بما ان الكوفيسيون هو 1 يساوي فورمي من هذا. دونك ديسباري من ذا هو فورمي من ليون ايثانول به اللي هنا نشتغل به مونو اسيد معناها هنا فيها 1. دونك هنا فيها الكوفيسيون سي 1. اوكي دونك اللي هي نجبر عن لاسيد ايثانويك ريستان اللي يبقى ما نرياجي با افيك لو اللي يبقى لي سي ا موين هذا اللي نجبرنا قبل يعطينا 9.6 10 puissance moins 3 مول لتر moins 1. دونك جبرت لا كونسانتراسيون دو توت لي اسبيس شيميك بريزون dans la solution. Maintenant je vais appliquer la règle اللي شفناها كا يساوي لا فورم بازيك فوا H3O+ لا فورم اسيد. La forme basique اللي هي ليون ايثانول لا كونسانتراسيون دو ليون ايثانول بريزون dans la solution فوا H3O+ c'est la concentration de l'acide éthanoïque restant dans la solution à l'équilibre. Donc اللي هو هذا عوض قيمته راعي 4 راعي جبرنا نقولها 4 ديسبسانس من 4 مول لتر moins 1. H3O+ ميم شوز 4 مول لتر جبرنا منين راعي 4 ديسبسانس من 4. دونك 4 سير لاسيد ايثانويك ريستان راعي 9.6 ديسبسانس من 3. حسبت جبرت 1.7 ديسبسانس من 3. احنا قالنا قوي عن 1.8. دونك فمن بسيت ايرور
بسبب l'arrondissement. Donc il y a 1,7, 1,8. Donc c'est bien la même chose presque. Donc maintenant KA PKA معناها PKA قاعدة شنو يساوي مويلوج دو KA اللي هو مويلوج دي لا فالور اللي نجبرو 4,7 وكان عنده 4,75. Donc هاي سيتي فيريفيكاسيون اكسبيريمونتال الاخبار لي فالورات اللي عطانا بالنسبه للكوبل ميزان جيومتريا. Maintenant on va passer à une relation qui existe entre le pH et le pK. نحن KA تعرفوا راعي لا فورم بازيك فا H3 بلس لا فورم اسيد. اوكي دونك هذا شو معناه؟ معناه H3 بلس شو يساوي هذا ضرب نقسم على B. دونك هذا ضرب اللي هو KA فا A سير لا كونسنتراسيون دو لا فورم بازيك ايوا اللي ندخلوا عليها موين لوج دونك يعود موين لوج دو H3 بلس موين لوج دو توت سيت كانتيتي هذاك مزيان. موين لوج دو H3 بلس بار ديفينيسيون هو لو pH. ايوا نستخدموا شويه من لي بروبريتي ماتيماتيك. عندنا لا بروبريتي ماتيماتيك دو لوغاريتم عندنا لوج دو A فوا B يساوي لوج دو A بلس لوج دو B. اوكي دونك نابليكيو هنا لوج هذا هو KA هو A KA مضروب هذه على هذه سي لا ميم شوز. دونك اللي نابليكيو عليه تعود لوج دو KA زايد لوج دو الروايه غير هنا في كان موين دونك لي جيناش موين لوج دو KA موين لوج دو A سي كونسنتراسيون دو A سي كونسنتراسيون دو B. موين لوج دو KA اللي هو لو PK. ايوا عندنا هما دي روايه في مات عندنا موين لوج دو A سير B يساوي لوج de B sur A. Bon, les propriétés mathématiques, معناها عندهم هو اللي يدخل في لوغاريتم تنقلب لا فراكسيون تاع لوغ دو B sur لوغ دو A. دونك نجبروا لا ريلاسيون entre le pH et le pK. دونك اش عاد le pH يساوي le pKa du couple زائد اش لوغاريتم de la base de la forme concentration de la forme basique divisé par la concentration de la forme acide. Maintenant on passe à la classification des couples acide-base faibles. يعني عندنا un acide faible des acides faibles. comment نعرفوا ايهم؟ امتن من الاخر ولا اضعف منه. دونك كلاسهم باستخدام ل KA et le PKA اللي كنا شفنا. دونك اولا شنو تعريف ان اسيد بلي دونك ان اسيد est d'autant plus fort qu'il cède plus facilement un proton H+. معناها الاسيد يعود امتن من اسيد اخر باش عاد يعطي اكثر منه من H+ في لا سوليسيون. دونك نضرب ان اكزامبل soit des solutions de même concentration 10 puissance moins 2 mol litre moins 1. نفس la concentration يغير des éléments des acides différents. عندنا l'acide métanoïque عطانا son KA عندنا 1,10 puissance moins 4 والacide éthanoïque عطانا KA est égal à 1,8 puissance moins 5. دونك يعني نخرصوا بعد كاع ايهم اعطى اكثر من H+. هذه ديسوسياسيون امتن من ايهم امتن ديسوسياسيون. وعلى على ذلك الاساس نلاحظوا الفرق بين لي KA نعود نطرحوا لها لي جينيرال. دونك بالنسبه للاسيد ميثانيك اللي هو لا سوليسيون سون بي اتش تيغال 2.9 والاخر 3.4. دونك لا سوليسيون اسان يلعب لا ديكومبوزيسيون ديالها الاسيد ميثانيك الاسيد ميثانويك زائد الماء يعطي اليوم ميثانوات زائد H3 بلس. معرفه البي تسمع انها H3 بلس وغشمو لاحظوا عنه غشمو يعني تري نيجليجابل. دونك هذا اللي كنا نعدلوا في هذا الالكترون نيتراليتي دونك تعطيني عن هاش اليوم ميثانوات اللي هو H3 بلس اللي هو اللي جبرناهم. لا كونسيرفاسيون دو لا ماتير اللي تعطينا l'acide reste stable la solution بيدي c'est un acide faible la dissociation n'est pas totale dans l'eau. نفس الترافاي اللي تعدل لا سوليسيون ديال لي بي اتش راعي اللي هي لاسيد ايثانويك. دونك اللي نعدلوا نفس الروايه اللي تعدل نفس الديمارش دونك تجبروا عن اليون ايثانوات راعي والاسيد ايثانويك ريستا دو كوا. دونك شنو نلاحظوا نلاحظوا عن هو الاسيد ديكومبوزي ديال الماء يعطي H3 بلس وهذا وذا يعطي ذا وذا. معناها اش معناها عن هذا سا ديكومبوزيسيون خاصو هذا كيتيا سا كونسنتراسيون اللي فورمي من هاش سي او موين في الاسيد ايثانويك راعي منين جو كروا سي او راعي 1.3 ديسبسانس متر. بالنسبه للاخر 4 ديسبسانس متر. لاحظوا عن هذا اكثر ذوبان في الماء والله سا ديسوسياسيون سا رياكسيون افيك رياجي افيك لو معناها نعطى اكثر من H+. واضح ولا كاع عاطيه معنى كاع الكونسنتراسيون دو H3 بلس اكبر هي في من الاخر اللي تحسبوا. اوكي دونك لا كونسنتراسيون دو هذا اللي فورمي اكثر من ذاك اليوم لا باز كونجيغي في الاخر معناها اضعف منه. لاحظوا الصح لاحظوا عن KA
كا اللي لاسيد هذا انه اكبر من هذا ديسبونس موين 4 ديسبونس موين 5 معناها علاش ان اسيد يعود بلي فورم الاخر باش عاداش سون كا اكبر منه. اوكي وين ندير لهم موين لوغ سيت اون فونكسيون كرواسانت ما نتغيرش اللي تم هذا غير موين اللي تعدل تنقلب لا لينيغاليتي اللي عودات بي كا هذاك كان 200 يعود اضعاف معناها باش ضعاف صار بي كا باش عاد امتن لاسيد. اوكي دونك الخلاصه من كامله راعيها مجموعه ديال القاعدات بور دي كوبل اسيد باز عندنا هنا تاع الكوبل A بي 1 الكوبل A دي بي منين يعود A1 بلي فور كا A دي من A دي لا يعوداش لو كا A كونسانتراسيون ديال الكوبل الاول اكبر من اللي الثاني وتعوداش بي كا A الكوبل 200 اضعاف من هذا. ثاني من هذيك نفهموا لي روايح نعرفوا لي كومباري دونك il suffit de comparer les pH de deux solutions de même concentration. Donc il y a le plus fort admet le pH le plus faible. بما ان A1 هنا قلنا عنه يتم من A معناها pH اللي يعود صغار من ال pH الثاني. وين ترجعوا هنا كذا تلاحظوا pH اللي هو الاسيد مثلا 2.9 صغار من 3.4. Maintenant on va passer à la phase d'une base faible. يعني انه فاصل بسمح لنا نعرفوا كان باز فيبل كان بلي فورت كواحده والله ما نقارنوهم. دونك لا ميم برينسيپ اللي عندنا لي زاسيد فيبل اللي نعدو هنا تاع اول بعد شنو هو الباز كانت تعود فورت ولا ما فورت. الباز قال عنها اي دوت بلي فورت تعود 200 باش عاد تمثل باش الكابت بلي فاسيلمون بروتون هاش بليس قد كابتي ان بروتون هاش بليس ببساطه انا كابتي اكثر من الاخرى اللي بلي فيبل منها. دونك هنا كنقول لا ميم ديمارش عندهم دي سوليسيون عندهم لا ميم كونسانتراسيون دي سبستانس موين 2 كلهم فيه باز فيبل واحد فيه الامونياك والاخرى فيه ميثيلامين. بالنسبه للاولى سون كوبل راعي ميزانجير ليون امونيوم وهو لا فورم بازيك والامونياك هي لا باز هنا تاع ليون ميثيلامونيوم ولا ميثيلامين وكطون لور كا الاول 6.3 ديسبونس موين 9 الاخر ديسبونس موين 11 وهما عندهم لا ميم كونسانتراسيون ديسبونس موين 2 مول لتر موين 0. مثلا قام عدد دول دي سوليسيون اللي عندنا لا كونسانتراسيون كلهم باغي ان بي اتش متر حسب لك بي اتش جبر لهم دي سبيسانس 10.6 والاخر جبر 11.36 بيان سير اون ترافاي توجور ا 25 ديغري اللي كاري ا 25 ديغري يتقال دي سبيسانس موين 14. دونك بالنسبه للامونياك سا دي كومبوزيسيون دان لو راعي اللي فا كوبتي ان بروتون هاش بليس كان يعطي ليون امونيوم بليس ليون هيدروكسيد. اوكي دونك معرفتنا البي اتش تسمح لنا ان نعرفوها شويه تطبيق قاعده شفناها مرات ومعرفة لما اللي تعرف نسمح معرفة هاش 3 بليس نعرف هاش 3 بليس نيجليجابل. دونك هاش موين سي 4 سبستانس من 4 مول لتر نقيسوا الالكترون نيتراليتي. دونك الاختصار هنا تاعي تعود في النهايه ليون امونيوم فورمي هنا تاعي عنده يساوي هاش موين يساوي 4 سبستانس من 4 مول لتر نقيس لا كونسيرفاسيون دو لا ماتيير لان خلاص اللي باقي من لامونياك ما n'a pas réagi avec lui اللي هو الامونياك ريستان لان الكونسنتراسيون انيسيال موين ديسباري ده هو اللي فورمي من ليون امونيوم. دونك اللي يجينا سبستانس موين 2 موين اللي يجبرنا هنا تاعي. دونك يجبر عن ريستان هراي ميم لي ترافاي اللي نعدو لا سوليسيون اس 2 اللي نتعدو لو ميم ترافاي درت تجبر عن لي ميثيل امونيوم فورمي راعي يساوي 2.2 سبستانس موين 3 واللي ريستان باستخدام لا كونسيرفاسيون دو لا ماتيير 7.8 سبستانس موين 3. Alors qu'est-ce qu'on va constater ici? On va constater que l'ion formé de la solution S2 est plus من l'ion formé de la solution 1. Donc هذه معناها عنواش la deuxième solution a capté plus de proton H+, معناها عنها plus forte متمنة. اوكي دونك نرجعوا للكا دونك نلاحظوا عندك اللي بلي بازيك سون كا اكبر اصغر من ديك اللي موين بازيك كا هاي اصغر من هاي. بينما ندير موين لوغ كا موين لوغ اللي تنقلب ليغاليتي بين الموين لوغ دي فونكسيون كروسانت يعود صار بي كا لمتينا امتن. اوكي نحسبوا بي كا هاي وبي كا هاي دول نجبروا عن هاي بي كا امتن ذيك اللي فيبل. دونك الخلاصه من شنو راعيها ان باز اي دو تان بلي فور كي لو كا دي كوبل اوكيل il appartient اي فيبل باش تضعف لو كا دان كوبل نقولوا عندك لا باز اللي بلي فورت. اوكي بينما لو بي كا العكس لو بي كا كوريسبوندان اي اليفي دونك باش صار اون باز بي كا اكبر باش تعطيك لا باز بلي فورت. دونك ثاني ما ذيك فما لي روايه اخرى كيما عندنا وين بزاسيد il suffit de comparer le pH de des solutions basiques. نقولوا دي سوليسيون بازيك عندهم لا ميم كونسنتراسيون كيف حالنا هنا عندنا لا ميم كونسنتراسيون دي سبستانس موين 2 قاعده يجينا عن لا بلي فورت ادمي لو بي اتش لو بلي اليفي. دونك هاي لقيتيها اللي 11.36 هي لا سوليسيون 2
هي بلي مثل من الاولى ان ترم دو بازيسيتي بلي pH اكبر. دونك كامل ريزيمي بالاركتيان باش نزاد الكا باش عاد لاسيد بلي فور ولا باز بلي فيبل. دونك باش نزاد كا باش نزادت لاسيديتي وضعفت لا بازيسيتي، بينما منين تقاس الكا تضعف لاسيديتي غير تكبر الفي تاعو لا فورس دو لا باز. منين نقيسو واحد اخرى نقيسو كا بي كا باش نزاد البي كا تمتال لا فورس دو لا باز وتضعف لا فورس دو لاسيد. Maintenant on va voir des couples spécifiques اللي هو H3 plus H2O H2O OH. ما نحن قلنا على اتينا سبيسيميك انفوليت معناها انها تعود باز في ان كوبل ولا سيد في ان اوتر كوبل. اوكي دونك نعرفوا عن كا 25 ديغري لو برودوي يونيك دو لو يدير 614 نشوفها في بروتوليز دو لو. ودونك لين نقبلوا من ذي الكوبل هذا هو لاسيد يعطي لا باز يفا ليبري ان بروتون H بلس يفا سيدي ان بروتون H بلس غير H بلس ما يجبر في الماء وحده. دونك نزيد الماء H3 بلس زائد الماء راهي الماء زائد الماء يعطينا ديز H ديزو و H بلس زائد الماء يعطينا H3 بلس. نتخلصوا كا H يساوي هذا لاكتيفيتي ديال هذا لاكتيفيتي هو 1 ولاكتيفيتي اللي قال هذا اللي هي 1. دونك كا هذا الكوبل يتقال 1 ينعود كا يتقال 1 بي كا موين لوك دا كا اللي موين لوك دا 1 لوك دا 1 يتقال 0. دونك هذا الكوبل H3 بلس H ديزو كا يتقال 1 بي كا يتقال 0. نقبلوا الديزيام كوبل اللي هو المهم هو لاسيد يعطينا لا باز ويليفري ان بروتون H بلس. يعني نستخدموا مدي نفس الوضعيه غير من H بلس نبدا نزيد لها الماء بين ما يجبر البروتون نزيد لها يعطينا H3 بلس و H موان والماء زائد الماء يعطينا دي H ديزو. نعدل مولي البرودوي يونيك اللي نعدل معناها لا كونستانت داسيديتي هنا اللي لا كونستانت دو ليكيليبر اللي يعطيناش هذا لاكتيفيتي هذا لاكتيفيتي هذا لاكتيفيتي واحد اللي يعطينا هذا اللي هو كا اللي تلمع اللي ديسبانس 14 البرودوي يونيك دو معناها عندنا كوبلر son produit ionique c'est 10 Ka avec le couple acide ou 1014. Il y a moins de 1014 je parle 14. Donc je parle de les découples على اساسه اللي نطرحوا ديال الدياغرام. ندير الكوبل الاول H3 بلس H ديزو راه شوفوا كا ماشي يرقب على الحال و بي كا يرقب على الحال فاش المصادره تاعك راه ماشي يرقب على الحال نخلصوا الارقام. اوكي نخلصوا هنا تمر 1 بي كا يتقال هو هذا تجبرناه 0. نتخلصوا بالنسبه للكوبل الاخر كوبل ريفيرونس الاخر نجمعوا على 1014 اللي هو كا واش والاخر وبي كا يتقال 14 شي كامل مبين هذا واحد 1014 اللي هو كا والله بي كا ومبين 0 14 شي كامل مبين هذا الانترفال يعود ان اسيد فيبل والله باز فيبل. نضرب مثال هون شوف لاسيد تانويك كا وراعي صغر من واحد وبي كا راعي اكبر من صفر. اوكي لان نقولوا من باز فرط الان نوتر كوبل في اسيد باز هي لا باز وهي لاسيد لا فورم اسيد راعي ليون امونيوم سا باز كونجيغي اللي هو ليون اللي هو الامونيوم اللي خاصو شوف انا كانت هي كا راعي بي كا راعي لاسيد راعي لا باز راعي. لين الصيعود كا اكبر من واحد يعود الاسيد فرط كيفاش الكلوريد ديدروجين هسه سون كا اسيد الوردر دو ديسبيسانس 6.3 معناها اكبر من مليون اكبر من ديسبيسانس 6 وذا جايبناش لا كونستانت ديكيليبر ديال الرياكسيون اللي تعود اكبر من ديسبيسانس 4 ب 10000 تعود ديك لا رياكسيون توتال الاسيد كلوريديك سا رياكسيون دالو اللي توتال هو البيعات سون كا كبير حتى بينما سون بي كا هي نيجاتيف صغار من الصفر. اوكي وسا باز كونجيغي هي ليون كلور بينما اللي خاصني باز فورت مثال على باز فورت ليون ايثانول هذه باز فورت شو سون بي كا راعي 15.9 اكبر من 14 وسون كا ديسبيسانس موين 15.9 اصغر من ديسبيسانس موين 14 معناها عم سيتين باز فورت. هذا هو ليون ايثانول وهذا سون لاسيد هذا هو الكوبل الاسيد اللي هنا تيا. دونك هنا تيا تحت لتحت هون يجربوا بيه لي باز فورت. دونك هذا يريزيمينا بعض الفيتاشن. ايوا بالنسبه للتابلو راهو دور ان شاء الله يظهر لكم على الشاشه ان شاء الله تعالى ان تابلو في لي كوبل الشهيرين اللي يعطيكم عالمين بهم فما تيا لور بي كا ولور كا دور ان شاء الله يظهر لكم على الشاشه. Donc maintenant on va passer à la force des acides carboxyliques. Les acides carboxyliques ce sont des acides faibles. Et
هو نكتبو على شكل ار سي او هاش. ار est un groupement alkyle de famille اللي فيها سي ان هاش دي زن موان 100 وقد ديال صاك مازال ذوك لو groupement. دونك لا فاز دو لاسيد دو كروا لورسك لا شين كربوني ار سي سالونج معناها باش نزاد الكربون اللي في ار اللي هو عاد طويل باش عاد سا فورس داسيديتي ضعف دو كروا تندقاس. مثلا نقبل كالكيزان مثلا نقبل لاسيد ميثانويك ار هنا على شكل هاش دونك بي كا ا وراي 3 بيرغل لاسيد ميثانويك اللي ار هنا فيها سي هاش 3 مازال لاسيد سي او هاش نلاحظوا عنه بي كا او 4 بروبانويك بي كا او كبر من هذا دونك لاسيديتي ماشي تضعف. Maintenant, نقبل les forces des acides halogéno-éthanoïques اللي هما يعودوا لاسيد éthanoïque يغير فم ان هيدروجين معدل سبستيسيون بان هالوجين. لي زالوجين اللي هو اكس هذا يدعو على كلور ولا بروم ولا اليود ولا فليور لي زالوجين. اوكي اللي نجبروا في لافان دارنيير كولون من لي تابلو بيريوديك. اوكي دونك قاعدته واش تقول والله دابري لي زيكسبيريونس اللي حواش عندها فورس كروا اللي هو تزاد قوه لاسيديتي افيك زياده الالكترونيغاتيفيتي دو لالوجين اكس. اكس هذا اللي هما لي زالوجين عندهم شنو قال الكترو نيغاتيفيتي وذيك باش نزاد قوه ديك لاسيد. نقولوا مثلا لاسيد ايودو ايثانويك اللي نعود لالوجين هنا اليود اكس هنا اليود الالكترون نيغاتيفيتي 2.7 يعود بي كا 3.6 نتقبلوا البروم تجبروه 2.1 تعود الكلور تجبروه معناها باش نزادت الالكترون نيغاتيفيتي دو لالوجين تزاد قوه ذاك لاسيد اللي ينتقاس سون بي كا. Maintenant on va voir شنو قالوا le domaine de prédominance. نحن عندنا ان كوبل اسيد باز ان اسيد دي سا باز كونجوغي soit une solution contenant le couple. اوكي معناها عندنا اسيد تحول شور سا باز كونجوغي ولا لا باز كونجوغي تحول شور سون اسيد كونجوغي كيما شفنا في لو كوبل عنده ان كونستانت اسيديتي كا معروف. تعرفوا عندنا الاسيد يعطي في الماء يفا ليبري ان بروتون بلس يعطي سا باز كونجوغي ويعطي H3 بلس. اوكي دونك مثل شفنا عن مونترينا لا ريلاسيون entre le pH et le pK. عند le pH يساوي pK plus log de la forme basique c'est la forme acide. دونك عندنا ثلاث حالات دي لا سوليسيون عندنا ثلاث حالات ثلاث احتمالات. اما pH يساوي pK نقولوا le pH يساوي pK شريخي pH دونك عوضوا le pK بتنفع pH يساوي pH chaque pH مع pH يأتي log de la forme basique. Les concentrations de la forme basique c'est en présence de la solution c'est la concentration de l'acide présent dans la solution تساوي 0 ولوج الواي تساوي 0 معناها عندك الواي تساوي 1 معناها عنها يساوي 1 دونك لا باز بس يعني مع كونسنتراسيون دو لا فورم اسيد تقدم على كونسنتراسيون دو لا فورم بازيك. وذا مازلنا نشوفوا ان شاء الله تعالى نقالوا لا سوليسيون تامبون عندها دي كاركتيرستيك مازلنا نرجعوا ان شاء الله ان ديتاي. دونك لاسيد اي لا باز كونجوغي اون لا ميم كونسنتراسيون دونك يعود البي اتش تساوي بي كا تعود الواي الخالي. مينتنا الاحتمال الثاني يعود البي اتش اكبر من البي كا دونك شنو يخلي اش عدت هذا بي كا مشيتو لها عاد بي اتش موين بي كا يساوي لوك دو لا فورم بازيك سي لا فورم وهذا اكبر من معناه عندنا ناقص اكبر من صفر دونك سوبيريور ا زيرو. لوغاريتم دين فراكسيون يعود سوبيريور ا زيرو معناها عن عدوها لك لوغ دا ا سوبيريور ا زيرو معناها 10 بويسونس ا سوبيريور ا 10 بويسونس زيرو اللي هي 1 معناها ا اكبر من 1 دونك هذا الكتاب بي سرعه اكبر من 1 معناها عن بي اكبر من ا. دونك لا باز هنا تنقول عندنا باز ليسبيس كي بريدوميني معناها هي الغالبه دونك هاش سي لو بي اتش سوبيريور ا بي كا يعود لا كونسنتراسيون دو لا باز كونجيغي اللي موجوده في لا سوليسيون اكبر من لا كونسنتراسيون دو لاسيد في لا سوليسيون. الاحتمال الاخير يعود بي اتش انفيريور ا بي كا اللي نرجع لنفس القاعده بي اتش تقال بي كا بلس لوك دو لا باز سي لا فورم بازيك سي لا فورم اسيد. دونك مشيتي هوك عاد هذا انفيريور ا زيرو نفس الشيء عاد تعود انفيريور ا زيرو معناها عن هذا انفيريور ا 1 دونك انفيريور ا معناها عن هذا كتيها انفيريور ا معناها باز B معناها عن B divisé par la concentration de l'acide A est inférieur à 1 معناها عن هذا هو الكبير دونك فوغاني هو الصغير. دونك عاد لاسيد اكبر من لا باز دونك لاسيد لاسبيس نقولوا عنه بريدومينانت هو اللي الغالب في لا سوليسيون. دونك نقدروا نختصروا بهذا الشيما هذا ليشيل دي بي اتش نعود بي اتش متقادم على بي كا الكونسنتراسيون دو لاسيد متقادم على نعود بي اتش صغار من بي كا تعود لاسيد هي بريدومين اللي هي لاسيد ونعود
بي هاش اكبر من بي كا تعود لا باز هي اللي بريدومين، معناها لا باز هي اللي متواجده في لا سوليسيون اكثر من تواجد لاسيد كونجيكي دو سو كوبل. دونك على fin de cette séance اللي هي نعدلو une application un exercice يعود نفيكسو بيه لي زيدي الروايات اللي جبنا اليوم. تشوف ليكزارسيس ان شاء الله دابا ظهر لكم على الشاشه. دونك ليكزارسيس يقول قال لكم سوا une solution aqueuse contenant entre autres les espèces du couple ion ammonium ammoniac اللي هو NH4+ و NH3. طالما le pK est égal à 9,2, cette solution a un pH est égal à 10,5. La somme des concentrations des ions ammonium et en molécule d'ammonium ammoniac معناها C est égal à 3 puissance moins 2. معناها la concentration de NH4+ و NH3+ اللي نجمعوهم ذا اللي ريستان من الامونياك وذا اللي فورمي من ولا ذا اللي موجود من ذا اليون امونيوم عنده مجموع يساوي 3 puissance moins 2. اوكي. قال لنا السؤال الاول quelle est l'espèce du couple majoritaire dans cette solution. دونك السؤال الاول اللي هو الدومين دو بريدومينانس اللي كنا شفنا لك اياه. دونك نحن هنا كي عندنا دي بي اتش اكبر من البي كا اللي هو البي اتش 10 والبي كا 9.2. دونك اللي تديروا ذاك الشيء شو اللي تلاحظوا عن البي اتش اكبر من البي كا معناها عندها باز بريدومين. دونك اش نقولوا عندها باز هنا شنو اللي هي ان اتش 3 لا فورم بازيك. دونك هذا ان اتش 3 اي سوبيريور ان اتش 4 بلس. دونك ان اتش 3 ماجوريتير اللي هو بريدومين هنا تي. دونك سيتي لا كيسيون نيميرو 1. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2 déterminer les rapports et la concentration de NH3 اللي هو l'ammoniac c'est la concentration des ions ammonium en fonction de K et de la concentration de NH3+ faire l'application numérique. OK. Donc نحن l'équation de l'enraille le couple K اللي هي la constante d'acidité تساوي la forme NH3 اللي هي la forme basique pour NH3+ على la forme acide اللي هي NH4+. دونك ايش معناه؟ معناه اني انا ندور على هذا اياها يعني قبل ديفيزي كا بهاش 3 بلس يبقى كا ديفيزي بهاش 3 بلس يعطيني ان هاش 3 سي ان هاش 4 بلس اللي هو اللي مسوي هو عنه. دونك هذا سيتي لا دوزيام كيسيون بارتي الاولى من ثم قلنا على لابليكاسيون نيميريك. بالنسبه لابليكاسيون نيميريك نحن عندنا بي كا يساوي موين لوغ دو كا بار ديفينيسيون. اذا معناها عناش معناها عن موين بي كا يساوي لوغ دو كا ديروا لها 10%. Donc 10% moins PK يساوي 10% log de K. log اللي نعود مع 10 ça fonctionne réciproque يساوي l'élément اللي هو ناتيا x bon mathématiquement اللي هو K اهو. معناها عناش 10% moins PK هو K يما اللي قاعدة خالد نستخدمو كيما pH يساوي معناها H3+ يساوي 10% moins pH. اوكي. دونك ونفس الشيء H3+ يساوي 10% moins pH اللي نرجع نعوضهم هذا هذا يساوي K اللي هو 10% moins PK و H3+ يساوي 10% moins pH و 10% moins pH. donc اللي نعدو propriété de puissance هاي تطلع الفوق راه كانت هما اللي تعود بليس دونك يعطينا 10% moins pK plus pH. دونك اللي هو نعدل لابليكاسيون نيميريك بي كا 9.2 والاخرى 10.5. دونك نتاع لابليكاسيون نيميريك تجي 19.95 اللي هو 20. معناها علاش ان هاش 3 ديفيزي بار ان هاش 4 بلس لي رابور يساوي 20. اوكي. faire l'application numérique. Troisième question, la dernière question je gagne exprimer NH4+, NH3 en fonction de KH3+, et de C lié avec la concentration de je faire l'application numérique. Donc NH4+, on exprime en fonction de KH3+, ou le système on NH3. Donc on a le الاول منه. شوف نحن عندنا C تساوي مجموع les concentrations هنا هذا NH4+ اللي هو امونيوم زائد l'amoniac présent dans la solution. وخط NH4+ en facteur يبقى لي 1 وهذا قسمه على ذا. اوكي هذا يساوي ايش؟ يساوي سي. دونك هذا جاي من لا ريلاسيون 4 هي ابليكيتو. ايوا هذا كانت هي مثل ديمونطري وين عم نشوف يساوي ان هاش 3 يساوي كا اس هاش 3 بلس. دونك عاد ان هاش 4 بلس ان فاكتور دو 1 بلس كا اس هاش 3 بلس يساوي سي. دونك ريدوزيتو دوناتير عاد هنا هاش 3 بلس زائد كا قسم على هاش 3 بلس يساوي سي. نلود ان هاش 4 بلس ان هاش 4 بلس يساوي سي قسم عليه لا كانتيتي. غير ديفيزي بار اون فراكسيون فيان ملتيبلي بار لينفيرس اللي كان تحت عاد الفوق اللي كان الفوق عاد تحت. دونك جونت اكسبرسيون ديال ان هاش 4 بلس ان فونكسيون دو سي و هاش 3 بلس و كا هذا هو طالبو منه. خاص لابليكاسيون نيميريك سي عندنا 10% موين 2 3 فوا 10% موين 2 هاش 3 بلس هو 10% موين بي هاش راعيه ولو كا 10% موين بي كا عندنا 10% موين كذا. نعرف لابليكاسيون نيميريك جبرتين ابري انتيغال 1.43 10% موين 3 مول لتر موين. هذا بالنسبه لاش ليون امونيوم. نفس الشيء اللي نعدلوا ايش اللي نعدلوا الامونيوم اللي نوخر نرجع للاكسبرسيون هذه كات اللي سميتوها كات تعطيني عنها وخط ان هاش 3 بلس ان هاش 3 الامونيوم كان فاكتور قال لي 1
واحد زائد هذا على ان اس 3 بلس. دونك غير هذا شنو؟ هذا سي لينفيرس ديال شوفوا هذا لقيت فيها انه هذا مقلوب هذا معناه عندي عود اتش 3 بلس على كا. دونك اتش 3 بلس على كا دونك تلخص نفس الشيء ريدوير من دونوميناتور نديفيزي بسي دونك تجينا هذه ليكسبرسيون نفس البرينسيپ الفيل داري كيما القلبه اللي لابليكاسيون نيميريك عندنا سي عندنا كا قلنا عندنا سبستانس موين بي كا اتش 3 بلس سبستانس موين بي هاش لابليكاسيون نيميريك جو ان اتش 3 بلس est égal à 2,85 دي سبستانس موين 2 مود دي موين 100. دونك على فين دو سيت سيانس نتمنى انها كانت مفيده لكم حتى لقاء قريب ان شاء الله تعالى. نواصلوا ان شاء الله مازالنا لو دوزاج بالنسبه لسوليسيون اسيد ومولي سوليسيون تامبون اللي قلت لكم قبيل. دونك جيسبر انها كانت سيانس مفيده لكم حتى لقاء قريب. نتمنى لكم النجاح والتوفيق ومرحبا بكم. سلام.